شمعة حيدر هي الحاجب عالدين، لا تملك هالدنيا ما تبيع حسين، كلها بخدمته هاني وصحبته، كلها بخدمته هاني وصحبته ما تبيع حسين. ما هسه سمعني جوابك. شيعة حيدر هي الحاجب ما شاء الله. كلها بخدمته ما تبيع. هاي الشيعة ما أعلم ليل وفهمني سنين، مثل راس الجسم صارت بجسمي الدين. هاي الشيعة ما أعلم ليل وفهمني سنين، مثل راس الجسم صارت بجسمي الدين، بعد السماء عنها تهمة التخوين، الدنيا بربع كفة الباقي كله حسين، الدنيا بربع كفة الباقي كله، بس الشيعة تهتم بنصر المظلوم. اسأل نخلة ميثم عن ولد اليوم، بس الشيعة تهتم بنصر المظلوم. اسأل نخلة ميثم عن ولد اليوم، وياها انت هاني وصحب، وياها انت ما تبيع حسين، ما تبيع. شيعة حيدر هي شوية أعلى بعد. شيعة حيدر هي الحاجب لا تملكها الدنيا. كلها بخدمته هاني وصوت تبيع شعرها. خادم الحسين المخلص الموفق زيد رضا الكعبي أغاتي. ولدي اليوم احنا ومنا نتبضع، ولدي اليوم.